يا ربي الله، شوف بنات اليوم هي مسرحه في الدار مغطى وانا نهز التماره وتقول باش هي تاكل وتشرب. شنو نقول لك؟ الله يهديهم، الله يجعل ربي يهديهم. يلا كبري وقري ووكلي وشربي، ما فيهم خير. الحمد لله الحمد لله. شو اسماعيل بغيتي تجمع معايا راسك؟ انا راه عايش مع هادشي كامل. واش حنا مجوجين من شحال هادي؟ كل واحد ساكن راسو. عاجبك هاد الحاله؟ انا عايش بعدا من هذيك الوالده عندي المدير المدير المدير. صبري غيدير ربي حتى هو يدير الخير. انا بقات مع الزمان وبقات. علاش غنصبروا؟ علاش غنصبروا؟ بقيت انا كرهت كرهت تكونوا مجموعين انا وياك. ما حياتي ما والو هادي، حنا مجوجين كل واحد ساكن مع امو. صبري غنولد وليدات وغنخلقوها وكل شيء. صبري انا بقات مع البريه وبقات مع الزمان باش يدير ربي حتى هو يدير الخير. شوفي هي السلسلة ديالي، ما بغاش تكون واحد السلسلة. اش من سلسلة؟ السلسلة ديالي عباد الله. واش انا عايشة مع الشفارة تحط شي حاجة ما تلقاها السلسلة؟ شفت السلسلة وما كانش شفار قدك تيجي. اش انا شناهو؟ انا شناهو؟ شوف بنتي، عقلي على واحد النهار تاتي غيجي واحد النهار اللي تولدي فيه وكيما درتي ليا غيديروا لك ان شاء الله ولدك. اش غيديروا ليا؟ كما توديت ولا عقلي على هذيك الكلمة، عقلي على هذيك الكلمة مسخوطة، عقلي على هذيك الكلمة. عقلي حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل فيها. الله يهديها يا رب. والوالدة عطاونا كاس ديال الماء تقونا، ما تعرفوا اللي واحلة في روحها اللي حاملة. سيري هاك المسخوطة سيري، واخا دابا انا نجيب لك الماء. بغينا كاس ديال الماء. واخا دابا انا نتسخر عليك ونجيب لك الماء يا مسخوطة الصلعة. لا هاد البروش هذا غيسطيني ولا غيطردق ليا شي عرق في راسي. يا ربي شاطيه شي تشتيته غنتهنى منه. شي كسيده يتشتت ان شاء الله. خارج ليا خرجه خايبه. البروش هذا ما فهمش والو، ولا بنادم صاحبي كيشدو كيخليو عنده السلعه كيوقف حدا بنادم كيماطيو ليه الفاني. اخويا شنقول لك؟ انا بقيت تنفهم فيه والو. سير سير الله يحفظك، الله يدير الشاويل وصافي. شنو دابا طارق غادا نقوم خدمينو معانا صاحبي؟ انت هذا صغير وناضي احسن لينا من دادم كبير وفيه الغدر. ناضي الدري ناضي. حتى انا ما كنعرفوش، انت اللي كتعرف. هو صغير وناضي دادم كبير فيه الغدر. هذا ما غيهضرنا ما والو. اللي بالك اخويا. واش اخويا بيبي؟ الله يحفظك فيا. شي واحد. لم نعاود كيف المدينة عبدو سير طلع جيب لي شي واحد. فين السير حب؟ الله معاك بيتو. طارق العار اخويا طارق، كبرنا معاكم من الصغر هنايا بحال الخوت. لا ما تفرقوا ليا مع ولدي، غتخرجوا عليا اخويا. تفرقوا ليا مع ولدي اخويا بزاف. We'll be right back.
انا ندق على راسي نمشي مع الاخر قبيله نوكشي دابا مشينا يلا مشينا مقابلي هاد الحشيش هذا وهاد الخرشاش هادي ما غاديش تربي معايا ولدك كاع الناس كيتبراو منه كل نهار تبريها وانت سيري تفرقي عليا بسببك انت بقى تعاطيها لي اللي هي وتخبريا سيري تفرقي عليا ولا عطاها البلا والاذيه سيري العار تفرقي عليا انت ولدك ماركه في ديالك انت شو كيدير شو بعد تفو الله يعطيك شي موت تشوي يعني بكا شويه ونرتاح طارق هو شي واحد الفلوس ناقصه شي لعيبه قليله الفلوس ناقصه ما كنعرفش هذا الشيء وتعاملوا تعاملوش ها ما تعاملوش الفلوس ناقصه شويه العواج كل حاجه كاين الحساب كاين الحساب على والو سير الله يعاونك اسمعي خويا انت ود دربنا حجرتك ثقيله راه داك البروش ديال ولدك ما خلى منين يدوز اخويا خويا بو قال انا هذاك البروش هو امو انا باري منهم ما باغيهمش اخويا سير قلت له ولا دبر روحك انت وياه هنيني منه ما قلت حتى شي كلمه ديال العيب كيطير بزاف هو كل نهار فيلم كون انا قتلو لاش لاش ما تسخاش الا هنا الشك بحال التريكو واش ما باغيش تنوض كاع تطلع لداركم نوض كاع تطلع لداركم ولبس تريكو راه غيضرب البرد بغيت ربي الله يرك بهاد النار السلقوط ما تقعد طلع لداركم اويلي على البروش غتسطيني خرجتي لي عقلي مرارتي غطردك عليا يا ود المحشه اصلا انت وباك بعد ديال القلب انا بغيت لكم شي مصيبه الله يعطيكم شي كسيده بجوجكم ما تهنى منكم هيا غاده اويلي عباد الله غيسطوني غيفرقوا عليا مراتي لو هيليا يا اجي بروش عطيتي بالك على هذا القيجان شوف الطوموبيل نشوف داك الطارين عقلتي ها واش عقلتي ولا ما عقلتيش وسير دابا جيب هادوك فهمتيني وقول لهم هو بوقا كيتصرم يلا سير شعبو انا معاكم انا معاكم في الحرب شوف انا غنمشي نجيب الادوات وغنعيط على الخالي وغنمشيو ليه حتى للدار يلا مشي سيت هاك بنيتي الله يرحم الله هاك بنيتي قلت بنيتي غنسكر على واحد النهار حتى تيغيجي واحد النهار اللي تولدي فيه وكما درتي ليا غيديروا لك ان شاء الله ولدي واش غيديروا ليا كما توديت ولا عقلي على الكلمه عقلي على الكلمه مسخوطه عقلي على الكلمه شي بنيتي شي الوالدين والدي راه اش غنقول لك بنيتي عقلتي على الكلام اللي قلت لك قلت هو بقى عقلك ودخل رشفك الشيب وخرج فيك المرض الخايب
عائشة بنتي تيقولوا لا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. انا الرابح من الوالدين بنتي والخاسر من الوالدين. انا مسامحك بنتي، انا مسامحك بنتي، انا مسامحك دنيا واخره. الله يسمح لك بنتي. عبد خولة بارك في راسك، بارك في راسك عبد خولة، البارك في راسك خولة، عبد بارك في راسك عبد خولة، بارك في راسك السلام خويا عبد الله مفراسي يا مسلم الله بارك في راسك وارو يا سقس بارك وارو يا سقس بارك. تاني رجع قاتل من مولا ما شو يدير في الدرب هذا ورق لي لا حول ولا قوة. الله يا وليدي الله الله يا وليدي كيف غبرتي عليا مويمتي كيف غبرتي عليا وليدي توحشك وليدي كيف غبرتي يا وليدي توحشك مويمتي كان بغي نجي نشوفك وكنا الدرب خايف كان نجي ننظف كيبقاو عليا قتال مو قتال ما فهمتش انا بالموضوع واش انا قتلت تما لا وليدي شوف عاودي لي انا ما فاهم والو عاودي شوف وليدي تصنط ليا هذا قدر الله سبحانه وتعالى وفي الاجل ماشي انت اللي كتقتل ولا انا ولا هذا داك الشيء قدر الله في الاجل وماتت مسكينه ها هي كانت وليدي اش نقول لك اش نقول لك وليدي هي كانت اللي طيح لها في ودنها الله يسمح لها ويغفر لها يا سيدي ربي كانت مسخوطه معايا وليدي كانت محناني وانا يا الشيطان على الله وخزيت كنت كندعي عليها وسخطت عليها قلت لها بنتي كما محنتيني الله يجيبك شي تريكه اللي تمحنك وتحسي بيا وربي عطاها نتايا اش نقول لك محنتيها وليدي وعذبتيها حتى بقات كتعاني معاك حتى جاها المرض الخايب جاها الكونسير وتعذبت مسكينه في حياتها هادشي يا وليدي اللي عطا الله. المهم وليدي نوصيك وصيه وحده لا رزقك ربي بشي وليداتي ان شاء الله هي تربيهم على يطيعوا الله سبحانه وتعالى والوالدين والوالدين وليدي يسولوا فك ويحنوا فك وربي تربيه حسنه هادشي اللي كنوصل لك وليدي ومرة مرة زور مويمتك زور جداك راه في عون مويمتك وليدي والله يهديك لا انا غنمشي الله يهديك وليدي والله يعطيك شي ذريه صالحه مويمتك الله يرضى عليك وليدي الله يرضى عليك وليدي شي حاجه عايزه واخا انت سي الله يسهل عليك وليدي الله يجعل ربي يسهل عليك الله يرضي عليك وليدي الله يرضي عليك يا وليدي اش غنقول لك الله يهديكم وليدي الوالدين نوصيكم على الوالدين الوالدين والوالدين الرابح من الوالدين والخاسر من الوالدين يا ولاد اليوم الله يجعل ربي يهديكم والله يجعل ربي يهديكم ويرضي بكم يا ربي يا سيدي.